الكرعين بالحمص، الدجاج بالفريد، تقليه باللوبيا، مقلاة الكفتة بالبيض، كسكسو، الحريره في الليل في العشاء. محلبات السعادة كاينه في تافوكت في مدينة الصويره. ديروا كرعين ديال البقري بالحمص، طياب تبارك الله. يوميا في الغداء كذلك كيديروا الدجاج بالفريت، طياب ديال البنه تبارك الله، داكشي بنين وزوين ونقي. في الغداء كذلك كيديروا التقليه، بغيتيها باللوبيا ولا التقليه بالعدس ولا التقليه بوحدها. بغيتي شي مقيله ديال الكفتة بالبيض ولا بلا بيض، اللي عجبك، بيض بلدي ولا بيض رومي، يمكن يصيبوا لك تقدى ليهم ويصيبوا لك اللي بغيتي. نهار الجمعة كيديروا كسكسو ديال الدجاج بالخضره وكاس اللبن والبنه تبارك الله، داكشي زوين ونقي. وفي العشية كاينه الحريره بالتمر تبارك الله. وهذا المحل كيديروا حتى الفطور، الرغايف والبصاره، اتاي.